حتى من بعد ون partager معكم. والله والفطور وبزاف ديال الحوايج، ولكن الحمد لله والشكر لله. الله يكبر فيكم البنات. انا غادي نعاود نعلمكم. واحد السيدة قالت لي شنو كنتي كتقولي للبنات، انا غادي نعلمكم دابا. اصبر اصبر اخويا، البريكه هاي المشكل تحل. لقيتي زعما ولا تحل المشكل ولا لا؟ هذا بلاتي كنتي يلاه عندي شوية، يلاه شوية. يا ربي الله ينجينا وينجيكم من المدرجات اخوتي، والله العظيم الله ينجينا وينجيكم من المدرجات. سرا واحد المشكل عندي، ولكن غن partager معكم في الفيديو اللي غن partager معكم ورا المغرب ان شاء الله. المهم الحباب ديالي غنذكركم باش نقول لكم بالسلامة عليكم، حيت عندي بزاف ديال الشغل خصني نقضي. خصني دابا نطحن العصير، والعصير ديال التفاح. التفاح الا ماشي بحال التشين، والله الا كيعجبني العصير ديال التشين كنطحنو بكري وكنتهنى. ديال التفاح ولا ديال البنان الا طحنتيه بكري كيكحل لك مشكلة. اليوم قلت زعما نبدل لهم العصير. اليومين الاولى درت لهم التشين مع درت لهم التشين مع خيزو مع البنان مع دانون، جا زوين. اليوم قلت ندير لهم ديال التفاح. واش عندي الضياف؟ لا ما عنديش الضياف، ولكن سمر الزين والحنان. شكرا حبيبه ديالي، واش راكي فاس؟ راني فاس. غادي نذكركم الحباب ديالي ونقول لكم باللي قلبي دايرة لكم واحد promotion في المنتوجات ديالها كاملين، كلهم ومنتوجاتها شوفوا صراحة رائعين، وغادي تشوفوا les effets ديالهم بسرعة. كاين تخفيض في هذا الحليب هذا، عرفتوا هذا الكريم خطير الناس اللي عندهم البقع في الظهر ديالهم في يديهم، واللي الناس اللي عندهم العنق ديالهم السمر، عرفتوا هذا تيوحد اللون وتيفتح البشرة، تيفتح لكم اللون ديال البشرة زوين. ديروه من فوق ما دوشوا، دهنوه الدات ديالكم من هنا حتى لتحت كاملة، داتكم كاملة من عنقكم حتى رجليكم، حتى صبعان ديال رجليكم، غزال وريحته فنه وتيخلي واحد الترطيبه، اقسم بالله الا ترطيب رهيب وريحه تتحمق. هذا زوين. هادو اقسم بالله الا بيهم كنحك الفم ديالي، راهم دابا تسالاو غادي نمشي ناخذهم ما حد التخفيض دابا، حيت الثمن ديالهم هبط لواحد الدرجة انا ما توقعتش الثمن، قلبي تهبط لنا الثمن لهاد الدرجة هادي. هذا فن، هاد بيوميد الخضر هذا الناس اللي عندهم التمريضه ولا الريحة ديال الفم ديالهم خايبة، او لا تيكون عندهم داك ال calcaire اللي في الفم ديالهم، والله العظيم الا هذا خطير هذا بيوميد. وهذا الزرق تيخلي لكم البياض مده طويلة في سنانكم. رجاء شكرا، تحكوا به سنانكم وغيبقى لكم داك البياض مده طويلة. زوينين هادو بجوج وفيهم واحد التخفيض ما نويتش قلبي تهبط الثمن لهاد الدرجة هادي. هاد الفا رولو اقسم بالله الناس اللي عندهم السنان، نجيكم من الاخر، الناس اللي عندهم ريحه السنان، هذا زوين. هاد الفا رولو غزال زوين زوين بزاف زوين والله اختي. لا غادي ديريه وغادي تهناي. وواحد الحاجة اللي غادي نقول، وواحد الحاجة اللي غنقولها لكم، انه تيخلي لكم الريحة مده طويله، يعني ديري واحد اليومين والريحه باقا. واهم حاجة اللي حنا العيالات تن insister عليها هي ان تيفتح لكم هذه المنطقة اللي تحت الابطين، تيفتح لكم اللون ديالها الزوين. حتى هو فيه تخفيض خطير، هاد الفا رولو تخفيض واعر. وهاد هذا الفا اكسبير انرجي زوين. الناس اللي عندهم النهجه كيعياو مسخسخه وما عرفاش راسك مالكي، ما قداش تنوضي، ما قداش تقضي الشغال، عيانه، هاد الفا اكسبير انرجي زوين خطير وحتى هو فيه تخفيض. وانا ما عليا نقول لكم شوفوا دابا راه واحد الفكرة اللي عندنا حنا غلطه، ان l'écran كنديرو غير الوقيته ديال الصهد والصيف، l'écran كنديروه طيلة العام باش نحافظوا على الوجه ديالنا. الوجه ديالنا لا ماشي حتى الصيف عاد كيتاثر، راه تطيح الشتا، راه الشتا كطيح على الحديد وكيصدي، فما ادراكم بالوجه ديالنا اللي تيتاثر حتى هو بالريح بالهواء، كيتبدل كلشي تيتبدل. هاد l'écran غزال، اول حاجة علاج، حماية وعلاج، كيحمي لكم الوجه ديالكم من الشمس من التغيرات المناخيه، برد، ريح، خريف، ربيع. غزال. الناس اللي عندهم الحساسية ما يخافوش منه. علاج للناس اللي عندهم البقع في الوجه ديالهم، الوجه ديالهم فيه الطبايع، غزال، كيوحد لكم اللون ديال البشرة ديالكم، ما بقاوش فيها الطبايع، وتيفتح لكم اللون ديال البشرة، وانا متاكدة غيعجبكم الحال. وخلاص هذا الكريم هذا غزال اختي، ما تستغناوش عليه. هذا الحب هذا غزال، هذا الكريم هذا خطر الوجه ديالكم، اليديدات ديالكم فن فن. كينان faites attention bébé، ايوا ملي يكون عندكم دابا ولد اختي جاي فرنساوي ما تيفهمش العربية، كي غندير معاه؟ كنلقط له كلمة بالفرنسي من هنا وكلمه بالفرنسي من هنا. اجي اجي viens. وخصني اصبر اصبر واحد الحاجة، حيت انا غزيوله نكحلها. هادي وانت beau gosse وانت فنيون، ولكن حبيبي جا في الطريق وكاين وضربوا البرد وضربوا البرد. يلا dis au revoir. Au revoir. Bye bye. Bye bye. Bisous. رمضان كريم. رمضان كريم. الحب. يلا الحباب ديالي غادي نقول لكم السلام عليكم. ما عليكم الا انكم توجهوا لاقرب parapharmacie، لاي صيدلية قريبه لكم، غتلقاو جميع منتوجات قلبي اللي كاين فيها تخفيض. ما لقيتوش غتوصلوا على الرقم 0665 44 00 24. الحباب ديالي livraison gratuite، غيوصلكم حتى للديور ديالكم. وانتظروني في اليوتيوب من بعد الاذان ديال المغرب. صافي راه بديت نتلف غير ما تدوش عليا. يلا الحباب ديالي بسلامه عليكم، افطار شهي ان شاء الله.